السلام عليكم، امين المالكي، عضو في مجموعة الهاشتاغ جمعية ولاد اليوم. اليوم كان عندنا واحد التظاهرة اللي هي انسانيه سنوية في النسخة ديال العاشره، تحت شعار ولا واحد المشروع ديال رحماء بينهم، واحد المشروع اللي هو انساني. يعني اليوم كان عندنا واحد الافطار ديال الايتام، يعني بتنسيق مع جمعية جسر الرحمة للاسرة الطفل. الحمد لله، هذا الحفل هذا ما هو الا ثمره ديال واحد المجهود ديال الاعضاء والمتعاطفين المتطوعين ديال groupe هاشتاغ وجمعية ولاد اليوم. وهذا الحفل هذا كان خالص وخاص اليتامى اللي مكفله بهم الجمعية ديال جسر الرحمه، وكذلك كانت هي مناسبة يعني باش نحتفلوا بالمراة وبالام بالمناسبة ديال عيد المراة العالمي اللي ديال 8 مارس. ومن هنايا كنوجه جميع الحب والتقدير والتحيه لجميع الاعضاء والمتطوعين اللي مأمنين في الرسالة ديال الهاشتاغ ولجمعيه ولاد اليوم. المرأة، وكان لنا الشرف ثانيا أن نحتفلوا بالأمهات كشكر على المجهودات اللي كيديروا مع الوليدات، ولا الاعضاء ديال الجمعية حتى هما اللي مع المجهودات ديالهم اللي كيديروا مع الوليدات، عاطينهم من خاطرهم، سواء في الدراسه، سواء في شحال من حاجه. وكان لنا الشرف بالحضور ديالهم، ونتمنوا ان شاء الله انه تكون مبادرة اخرى في مجال اخر ان شاء الله، ومرحبا بالجميع. السلام عليكم، معكم عطا بوردينار، رئيس جمعية ولاد اليوم ومجموعة هاشتاغ. اليوم كان عندنا افطار صائم ديال الايتام، الحمد لله وفقنا الله باش نكونوا في هذا النهار هذا ونكونوا بهاد الناس ونكونوا في حسن الظن ديالهم. وكان في نفس الوقت انه مناسبة باش نحتفلوا بالعيد المراة ونكرموا الامهات اللي كيعانيوا مع الاطفال ديالهم. وربي وفقنا، وكنشكروا جميع اعضاء المجموعة وجميع المساهمين اللي ما كيبخلوش علينا من العطاء ديالهم باش نكونوا في حسن الظن ديال الناس، وشكرا.